طيب ازاي بعملها دي بقى على الميتا تريدر؟ مش عايز اشتغل على تريدنج فيو. البولينجر باند سيتنج، نقول البولينجر باندز بالمره. ادي البولينجر باند اهو اترسم اهو. انت مجرد ما تضغط عليه بيترسم. ممكن نخفي دول هنا، مفيش حاجه. ادي البولينجر باندز وتغير الوانه لما تضغط عليه. الانبوتس 20 2 0. ما تكتبش حاجه تاني، هو الستاندرد ديفيشن 2 بياخد 2 فوق و2 تحت، و20 زي ما هو، ما بتغيرش اي حاجه. عايز تغير الالوان، تغير الخط اللي في النص، تغير الابر واللور، اعمل اللي انت عايزه. تمام. واضحه الفكره؟ على فكره كان في صفقه اهي يوم 2 فبراير هنا على الاربع ساعات. بصوا كده الصفقه دي. ادي الدايفرجنس اهو، ده قدامنا اهو لايف واحنا بنحلل دلوقتي. جميل. ازاي بعملها بقى على الميتا تريدر؟ ادي الميتا تريدر، حساب ديمو حساب لايف مش هتفرق كتير. ادي الشرط. قلنا بنشغلها ازاي. بتيجي تفتح 4 شرطات. تفتح شرط يورو وشرط باوند، بعدين تفتح شرط يورو وشرط باوند تاني، يبقى عندك 4 شرطات. تضغط على الزرار اللي فوق ده احسن طريقه عشان تظبطهم الاتنين جنب بعض بالظبط. وتقوم ساحب واحد منهم كده وساحب التاني كده. حسيت ان الشرط معكوك، تيجي على الزرار ده اللي هو شيفت اند، تضغط عليه مرتين، تضغط على التاني كده شيفت اند مرتين، كده الاثنين اتظبطوا مع بعض بالظبط. وارسم على كل واحد فيهم المؤشرات اللي انت عايزها واشتغل. هل الدايفرجن ممكن يشمل شموع كتير؟ لو الحركه كانت مستمره. في بعض الاحيان الحركه بتكون اكبر. انت بتدور الاول على الدايفرجنس، على الشموع الاقرب من بعض، ولما بتفتح الزاويه اكتر بتبدا، لو فضل كونتينوس معاك او مكمل بتكمل معاه. بس انت بتبدا على الاقرب وبعد كده بتبدا تبعد واحده واحده. هل يوجد مؤشر يقول لك ان في ضخ سيوله في عمله معينه؟ لا طبعا مستحيل. كحقيقيه لا، انت عندك مؤشرات ضمنيه من الارقام زي الاي تي ار، زي لا مؤشرات تابعه. انت عمرك ما هتعرف مين اللي هيدخل سيوله في الماركت. ده مستحيل طبعا تعرف معلومه زي دي، الا هتبقى ملكت الاسواق كلها. انت بتعرف بعد ما بيحصل، بتاخد منها شويه اشارات زي الدايفيرجنس، زي قبل الاخبار مع شويه تحليل اساسي، بيبقى عندك توقع الضربه الجايه هتيجي امتى. مع برضو انك تحط في اعتبارك السوق هيفتح امتى وهيغلق امتى، وفتره انعدام السيوله من عدمها من مؤقت الاسواق الماليه، اللي هو دايما بتبقى في بدايه الفتره الاوروبيه. في التداخل بالفتره الاوروبيه والامريكيه بيبقى في فتره هدوء قبل المؤشرات الكبيره. لو انت محلل المؤشر نفسه مع ظهور المؤشر بيبقى في ضغط سيوله كبيره في السوق. فسواء كده او كده انت بتحاول تشوف الاوقات اللي على الارجح هيحصل فيها ضربه من ضربات السيوله وتاخد اكشن بناء عليها. اقوى فترات تداول الفتره الاوروبيه والفتره الامريكيه وما بينهما اللي هي فتره التداخل. افضل اعدادات لمؤشر البولينجر بانز هي الاعدادات الافتراضيه 20 و2. 20 اهو، لو شفنا على الميتا تريدر اهو 20 و2 بس، ده مش حاجه تاني. تمام. سوبر ترند ما اعتقدش السوبر ترند موجود في الميتا تريدر، انت هتضطر تجيبه من التريدنج فيو. مؤشر مش موجود في الميتا تريدر. بيتبرمج، لو دورت عليه ام كيو 4 ممكن تلاقيه. ازاي اكتشف الكسر الكاذب؟ لا يمكن اكتشاف الكسر الكاذب غير بعد حدوثه، زي الكسر الحقيقي بالظبط. الكسر الحقيقي بيتكون الاول، بيحصل الكسر، انت لا تتوقع حدوث الكسر، انت بتستنى الكسر يحصل، وعشان تاكده بتستنى شمعتين، وممكن بعد كل ده يطلع الكسر كاذب. فانت بتتعامل مع اللي انت شايفه مش مع اللي انت خايف منه. ومجرد ما السعر يكسر بتستنى شمعة تأكيدية، تكون شمعة كبيرة حجمها أكبر من حجم شمعة الكسر نفسه كنوع من أنواع التأكيد، وبتتأكد إن الكسر مكمل أو إن الكسر هيكمل، وبتخش معاها الصفقة على أساس إنك مكمل في نفس الاتجاه. لو حصل وإن السعر حصل كسر كاذب والسعر ارتد ودخل تحت المستوى تاني اللي كان كسره قبل كده، بتتوقع أو بتقول إن ده كده حصل كسر كاذب، وإن الكسر اللي حصل ده غير حقيقي، وبيكون مردودك للانعكاس.
فهنا بتتاكد ان حصل كسر كذا. مفيش اي اداه تقول لك انها هيحصل كسر. جميل. رد على اخر سؤال، هل في ادوات بتكشف السمارت دايفرجنس؟ في اداه مبرمجه على التريدنج فيو، هوريها لك دلوقتي على الشاشه، اسمها SMT Divergence 2، عاملها واحد اسمه نيفيو سام. مش بطاله، وان كنت بعتمد نظريا على عيني يعني وعلى ايدي في يدويا يعني في انتقاء الدايفرجنس ده، بس هو مبرمج مؤشر مش بطال، ممكن تستخدمه مؤقتا لغايه ما تقدر تتمكن وتقدر تصطاد الحركات دي بايدك دلوقتي. شكرا ان شاء لكم الله. جميعا على الحضور، نتمنى لكم الاستفادة دائما، ونلقاكم في لقاءات قادمة. ما تنسوش تتابعونا على وكل التحليلات اللي احنا بننزلها انا والاستاذ وائل هتلاقيها موجودة على السوشيال ميديا، سواء الانستجرام او على تويتر. شكرا لكم جميعا على الحضور، ونتمنى نراكم على خير في لقاءات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.